نهار 11 يناير 2015، تنقلات عدسات مازاكون تيفي لحي النجد 1 بمدينة الجديدة، خدات ارتسامات ومعاناة الساكنة ديال هاد الحي. خليكم مع الفيديو. لا مدرسة، لا سبيطار، لا طاكسيات، لا طوبيس، لا حتى شي حاجة. الزناقي محفرين، كلشي محفر. درنا الشكايات الأولى ما داروا والو، درنا الشكاية الثانية، درنا هذا، جا رئيس مجلس بلدي دار هنا في الزناقي هنا وشي حاجة ما اليوم يتصاوب، غدا يتصاوب، غدا يتصاوب، الطاكسي ما يدخلش. قالك الطاكسي ما ندخلش هنا، تخسر الطوموبيل مولاها. ولادنا كان اضطرينا نمشيو نقريو بالفلوس باش ما نمرتوش. ديالنا ديال الأزقة كلها مكرفصة، والنقل، المسائل ديال الإنارة، المسائل ديال الأمن. وحنا كنخلصوا الواجبات ديالنا كاملة، ديال النظافة وديال الكرا وديال، كنخلص انا 40000 ريال، 40000 ريال ديال النظافة، 40000 ريال كنخلص. ولكن ها هي الزناقي هما البلدية كتاخذ الفلوس ديالها، حنا ما كنستافدوا حتى بحاجة، كنستافدوا حتى بحاجة. الطرقان كلهم مرقعين. جاو ذاك المرة قالوا غيصاوبوا، بداو يرقعوا، جابوا شي matériel ديال 1800. ال matériel اللي جابوا ديال شحال هادي ديال 1800 باش كيصاوبوا شي برويطات مهرسين، الالات ديال الحفير كلهم عيانين، ما عارفين هذا ال matériel من جابوه. وقال لك راه غنصاوب لكم الزناقي. جاو بداو واحد الاسبوع، شي اسبوع واقيلا اللي بقاو خدامين فيه، ما كملوش اسبوع. داك البراوط بحالها يرسى لها ومشاو في حالهم، خلاو داك الشيء هكاك صافي. راه زعما صاوبوا الطرقان وهي ما صاوبوا حتى شي حاجة. البنت ديالي واحد المرة هنا خداوها le portable في الدور حدا الباب، جاية من هنايا وهي توقف تمايا، قال لها جي راه portable، خداو لها ال portable مشات دخلت في حالها. علاش؟ لان الامن ما كاينش. ولاك صحاب القرقوبي وصحاب هذاك كيجيو كميو هنايا، صحاب الحشيش وصحاب جميع المهم المسائل كاينه هنا في هذا النجد. الامل ما كنقولوش ما كاينش، ولكن كاين وكنبقاو نتسناو. هذه 20 عام وحنا كنتسناو، عايشين بالامل باش تصلح لنا الحي ديالنا ونكونوا بحالنا بحال حي السلام، بحال الاحياء اللي بحال الجوهرة، بحال الاحياء المهم اللي كاينه في البلدية كاملة ديال الجديدة.